الاخوان ديالي، دابا لقيتوني كنقليو البيان. مشينا جبنا البيان، قلنا نقليوها في الدار. راكم عارفين دابا الشتا كيطيح عندنا، وملي يكون الشتا كيطيح كيكونوا مزيانين غير الدكوك ديال اتاي. ايوا والبيان ها هو، احنا كنقليوها في المقله وهو كيتحمر، ولكن ما عرفتش واش قليتو بديك الطريقة اللي كيقليوها بها الناس ولا خربقتو صافي. دابا انا ما عرفتش واش كيديروا البيان في شي طاسه وكيديروا الماء في الزقوق البيان بالملحه وديكا، ولا كيحطوه في المقله ويرشوا عليه الملح. انا حطيته في المقله رشيت عليه الملح وكيبان لي ما غاديش تلصق في البيان ما. المهم واخا يكون مسوس ماشي مشكل، هذا المهم اصلا الملح ماشي مزيانه بزاف. هايدا ونشحروا شي بريدي ديالاتي ان شاء الله يا ربي. ديك الساعة شوفوا شي بث مباشر الا كاينه شي مباراه. ما كاينش شي مباراه، نتفرجوا شي فيلم. ما لقيناش شي فيلم مناسب، غنمشيو نقراو شي درس ان شاء الله يا ربي ديال اللغة الانجليزيه، نطوروا المستوى ديالنا فيها ان شاء الله يا ربي. المهم شي حاجة اللي تنفعنا، شي حاجة اللي تنفعنا خوتي العزاز. حنا هنايا مقصرين مع المقيله، ما كاين عاقلين قبايلاتي وانا كنحرك لحد الان مازال والو، مازال كندوقوا البيان كنلقاو مازال رطاب. عندك شي واعر ولكن مسوس الصراحة، ربي هذا مسوس. وغدا العيد، غفلونا في كاس افريقيا، غفلونا دابا في العيد، والله يتقبل منا ومنكم. حنا قلنا باغي نقولوا غدا نصوموا ان شاء الله يا ربي، ولكن ما كتبش. غدا عيد الفطر ان شاء الله يا ربي، وعواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد. الله يدخلوا علينا بالصحة والعافية وبكل ما كنتمناو حنا وانتم وجميع المسلمين ان شاء الله يا ربي. وشوف نديروا صله الرحم، والله العظيم ساروا على العائلة ديالكم، تلقاو العائلة ديالكم، زوروا العائلة ديالكم كاملة، واللي مخاصم معاه شي واحد يتصالح معاه ويتسامح معاه، والمسامح كريم. العواشر هادي والدنيا فانيه، راه غدا بعد غدا ديك السيد تقدر تلقاه كاين، تقدر تلقاه توفى مسكين. الدنيا هادي، لذلك الانسان يتسامح مع بعضهم، مسامح كريم. الانسان ما عندوش شحال يبقى مقلق من خاه المسلم، اللي يقول لك اصلا المسلم مع المسلم ما خاصوش يبقى 3 ايام دابز، حنا كيبقاو عام. والله يهدي الجميع. الانسان يتسامح مع بعضه، حتى هو لما بغاش يدير مبادرة ويطلب منك سماحة ديرها انت، عندك اجر فيها، والله حتى عندك اجر فيها. بادر واطلب السماحة من الناس اللي مخاصم معاهم والناس اللي كيهضروش معاك، وهذه هي الحياة. راه اليوم هنا وغدا تسيبك في القبر، لذلك ما تديش معاك الذنوب شي واحد، ما تديش معاك الذنوب شي واحد، وتسامح مع خوتك المسلمين. ولا مدابز مع شي واحد من العائلة ديالك تسامح معاه، دابز مع خاك تسامح معاه. والله الحياة هي هذه، الحياة قصيرة، هادشي اللي كاين. وديروا صله الرحم، تهلاو في العائلة ديالكم، خواتاتكم، في الوالدين ديالكم، هادشي اللي كاين. والله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. والناس اللي كانوا ضربين الحساب بان نهار العيد غادي يكون حتى نهار السبت، وقالوا غادي نمشيو حتى نغدا عند الحلاق، راه اليوم تزرفوا مساكن. دابا شادين الفيل على الحلاق، الله يكون له في العون مسكين. راه دابا غادي يبات فايق، الحلاقة كاملين غادي يباتوا فايقين اليوم. الله يسخر لهم، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم. والله يحسن لهم العون، الله يرزقهم الصبر. راه صعيب باش تبقى واقف ديك 5 ساعات 6 ساعات، والحياة هي هادي. الا ما صبرتيش وما تكرفستيش ما غاديش تشدها. وهادشي اللي كاين، وتحياتي لكم، والله يوفقنا ويوفقكم لما فيه الخير. والسلام عليكم، وتحياتي لكم، وشكرا للناس اللي كيتفاعلوا معنا. والسلام عليكم. البيان ديالنا دابا غادي يوجد، غادي نطفيولو. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، نقيلها هي قريبه توجد. تحياتي لكم. دابا غادي نديرو شي فيلم ان شاء الله يا ربي، ولا شي بث مباشر الا كان شي مباراة. كانت واحد المباراة واعرة خدامه دابا، روما مع بولونيا، عاود دارت عليها ريمونتادا. كانت بولونيا غالبه 3-1، سقط دابا 4-4. انا ما لقيناش شي مباراة غادي نديرو شي فيلم، ما لقيناش شي فيلم خدام غادي نديرو شي درس ان شاء الله يا ربي نقراوه، ما عرفت. وهادشي اللي كاين. والسلام عليكم، تهلاو فراسكم.